حنان بك وبكل مشاهدي الأفاضل. البداية بأخبار الجولة 29 من المحترف الأول موبيليس، أين رهن فريق اتحاد العاصمة حظوظه في التتويج باللقب قبل جولة عن نهاية البطولة، وهذا بعد تعثره على ميدانه وأمام جماهيره أمام مولودية وهران بهدف لمثله، حيث كان الاتحاد السباق للتهديف عن طريق بن موسى قبل أن يعادل فيفيان النتيجة ليتقلص الفارق بين الاتحاد وشبيبة القبائل إلى نقطة واحدة فقط، فيما أنعش مولودية وهران حظوظه في تحقيق البقاء. التغطية لكمال معه. الحمد لله انا راني فرحان، ونشكر اللاعبين ونشكر الانصار اللي تنقلوا بقوه، ونشكر المدربين اللي داروا كما يقول لك اليد في اليد وعرفوا كيف يصيروا المقابله. انا هذا هو الفرحه تاعي، وان شاء الله باقي لي مقابله نخمم لها ان شاء الله مع اللاعبين ومع الصراف باش نفوزوا بالمقابله ونسلكوا الفريق من هذه الازمه. ممكن احنا عرفنا نديروا لا بون روسيت، والحمد لله اليوم لو ريزولتا اللي لا نظن انه المباراه تاع اليوم اديناها بكل قوه. في الشوط الاول كنا قادرين نسجلوا هدفين ولا ثلاثه، تلقينا هدف كونتر لو كور دي جو. رغم هذا في الشوط الثاني بقينا مركزين، طلبنا من اللاعبين انهم ما يتقلقوش. كنا خاسرين بها ميطود، كي دخلنا لا ميطود نوطرينو زاد حفزنا. الحمد لله يا ربي حققنا نتيجه هنايا، بقى لنا ماتش واحد دوك مع النهار ان شاء الله نجيبوا ريزولطا باش نسلكوا هاد ليكيب ان شاء الله. حنا جينا هنا البولوغين كانوا نقول اتحاد العاصمه كان باغي يدي بينا هنا البطوله. حنا كنا رجال ورانا فيها رجال، والحمد لله بفضل هذا الجمهور وبفضل اراده اللاعبين والستاف تكنيك والاداره درنا المهم اللي كان خاصنا، وين حنا ما نسقطوش الحمد لله بفضل ربي. الحمد لله يا ربي. حنان، إذا مرحبا بكم مرة أخرى مشاهدي الأفاضل. أحيا شبيبة القبائل حظوظه في التتويج بلقب البطولة بعد عودته بالنقاط الثلاث من ملعب 20 أوت بالعاصمة أمام نصر حسين داي بثنائية مقابل هدف واحد سجلها بالغرب في مناسبتين، حيث يكفي شبيبة القبائل الفوز في آخر لقاء أمام أهل البرج، وانتظار تعثر اتحاد العاصمة في خرجته الصعبة إلى قسنطينة من أجل التتويج بلقب البطولة. وليد معمر. Je pense sincèrement que oui, mérité. J'avais demandé à mes joueurs que le championnat s'arrête pour nous ce soir, par quelque chose de bien, et que ce qui pouvait arriver après, ce serait que du bonus. Ils ont fait le boulot, j'en suis content, j'en suis heureux. الحمد لله لي جوار كاع يعطيهم الصحه مشغلين لي دو بيت تاعي. ان شاء الله يا خويا باقي لنا ماتش كيما راك تشوف. ان شاء الله يا خويا. والله كنت عارفه بلي شغل ماركيو دوزيام بيت، ما تقلقناش والحمد لله فرحنا الانصار ديالنا. والبطوله قلنا لكم هذه كره القدم ما تامنش حتى لدارني جورني، حنا نستناو لافان ان شاء الله. كما شفتوا كانت المباراه صعيبه بزاف، الحمد لله نوتخ اوبجيكتيف الى ايتي اتان. ربحنا الماتش هدايا نولوا ب 3 بوان ان شاء الله، ومازال ما خلاص الشامبيون، حنا نكملوا هكذايا حتى لدارنيير مينوت، وان شاء الله نربحوا كونتر البرج ونكملوا شامبيون ان شاء الله. نقولوا بلي فريق شبيبة القبائل يستحق الفوز، يعني الحاله المعنويه اللي كانوا فيها. لعبت مقابله بين فريقين، فريق نقدروا نقولوا شويه ديموبيليزي، وفريق عنده اهداف. من الناحيه المعنويه كانوا يعني قويين، من ناحيه اللعب ما كانش فرق كبير، يعني من ناحيه اللعب ما كانش فرق كبير. نظن باللي الفرق كان من الناحيه المعنويه. هذا وكشف رئيس شبيبة القبائل شريف ملال بأنه كان ينتظر تعثر اتحاد العاصمة أمام مولودية وهران، وبأن الحسم سيكون في الجولة الأخيرة، مضيفا بأنه سيركز على مشروع الأكاديمية بعد نهاية الموسم. سسبانس كبير. انا امنت اليوم، انا امنت الحاجه اليوم اللي يمسيو ديرني ولا تربح. الحمد لله جات هكا كلشي بنيه. البروجي ان شاء الله على فان دي شامبيونا نهضروا على البروجي. توجور حنايا اون مانتيان توجور نوتر بروجي، يعني الاكاديميه راح نديروها، راح نديروا لي موان بزاف باش نخدموا مع لي جون، هما لافونيو تاع لا جي اس كا. يعطيكم. في مواجهة أخرى تمكنت جمعية عين مليلة من ضمان البقاء، وذلك عقب فوزها الصعب على ضيفها نادي بارادو في مواجهة حاسمة تألق فيها اللاعب طييبة الذي أهدى لفريقه الهدف الوحيد، حيث ضيع الزوار عديد الفرص للتهديف نظرا لغياب الفعالية، كما فشل المحليون في استغلال كافة الفرص الثمينة.
الحمد لله هذا فضل جهد تاع اداره لعابه مدرب عز الدين جودي اللي مشكور جا قدم الاضافه. يا خويا ان شاء الله احنا هكذا باش ادارات تقدر تخمم على العام الجاي ان شاء الله بارتياحيه ان شاء الله. الفرق اللي تلعب البقاء نحترموهم ونقولوا انه يعني نستناو الجوله القادمه، ولكن رغم ان يعني نفسيا وحسابيا الحمد لله يعني على كل. اظن ان 3 مباريات اللي جوزناهم هنا البرج بمولودية بجايه او تاجنات كانت اصعب. Il a des joueurs aussi qui ont passé à côté de match. C'est vrai qu'il y a beaucoup de pression, c'est vrai qu'il y a beaucoup de choses qui n'est pas bien, mais honnêtement, je ne veux pas dire quelques mots maintenant plus que j'ai dit. اقترب دفاع تاجنانت من السقوط إلى المحترف الثاني بتعادله فوق ميدانه إسماعيل لهوا في غياب جمهوره بسبب العقوبة أمام شباب قسنطينة، رغم تضييع ركلتي جزاء من طرف بن ساحة في الدقيقة 55 و92. هذا وأصيبت مدينة تاجنانت بصدمة حقيقية من هول هذه النتيجة السلبية. L'équipe adverse a fait tout ce qu'elle pouvait pour gagner. Ils ont raté 2 pénaltys. Nous, on a eu des situations dangereuses où on aurait pu aussi sur des contres marquer. Mais bon, on n'a pas su marquer non plus. Donc ça fait un 0-0. Sur un match pour nous de fin de saison où bon, j'ai pas vu beaucoup de bonnes choses de notre côté. نلعبوا دائما بنزاهه ونلعبوا الكل ندخلوا الكل في الكل، لانه احنا ثاني نلعبوا باش نكونوا في البوديوم، باش نكونوا مع لي 5 برومي ولا يعني احنا قلت لك احنا نديروا الكل في الكل. كنا حابين نعودوا يعني 3 نقاط اليوم، ولكن ما حالفناش الحظ. كانوا عندنا عده فرص ولكن ما حسناش ما تعاملناش معهم كما لازم الحال. كما أحيا اتحاد بالعباس أمله في تحقيق البقاء بعد فوزه بهدفين ل1 أمام مولودية الجزائر بملعب 24 فبراير ببالعباس. وسجل الهدف الأول لمولودية الجزائر اللاعب دين، كما سجل بن عياد هدفين للفريق المحلي يعزز حظوظ اتحاد بالعباس أكثر في تحقيق البقاء بعد 5 مباريات كاملة دون هزيمة. باقينا ما شاء الله باش نكونفيرميو في سي ال بي. صح التعب تاعنا، صح تعبنا بزاف، ونشكروا هاد الانصار بزاف اللي عاونونا ووقفوا معنا وقت المحنه اللي كنا محتاجينها، وان شاء الله بربي بالعباس تتسقم. وين فرحنا الشعب تاعنا، وين حضر بقوه، وين عمر كاع على الاستاد. نشكروه على اللي ساندنا وقعد معنا حتى لا ديرنيير مينوت. كيما تشوف تكون خاسر والشعب يعاود يعطيك الامل باش تحقق الفوز، هذا ماشي سهل باسكو بيبليك هذا من ذهب. جو ميرسي لي جوار فرانشمون زعما الصراحه بيرسون ما يكون في بلاصتهم، ضغط كبير بار مومون اون بال فاسيل ما كنتش كونترولي، احسن نعاونهم. وانت نقول باللي درك راه حظوظ الفريق قوات باش نقعدوا في القسم الثاني الاول. On a presque dominé toute la partie. C'est vrai qu'il y avait par intermittence des moments où Blabas a pris le jeu, mais si on revoit le match, pratiquement on avait la maîtrise. On avait la maîtrise, on a vu de la puissance. هذا وكشف مدرب مولودية الجزائر محمد مخازني بأنه لن يغادر الفريق الموسم القادم، وسيعمل كمدير فني للنادي بعد قدوم المدرب كازوني الذي سيختار الطاقم الفني الذي يعمل معه. لا ما نغادرش مولودية، راني في المنصب تاع مدير تقني، مدير فني. كازوني عنده الطاقم ديالو اللي جابوا معاه، اللي موالف يخدم معاه. الإدارة عطات له لوبورتونيتي يعني باش يخدم مع طاقم اللي هو يخيره. اقترب فريق شبيبة الثورة أكثر من مراكز البوديوم بعد فوزه على ضيفه وفاق سطيف بهدفين مقابل هدف واحد، وذلك على ملعب 20 أوت ببشار، حيث سجل هدفي شبيبة الثورة كل من زايد وحامية قبل أن يقلص وفاق سطيف النتيجة عن طريق بكير ليحتل نسور الجنوب المركز الرابع ب44 نقطة. الحمد لله الفوز منطقي، حتى ولو نقولوا فريق وفاق سطيف كان استحوذ اكثر منا الكره، ولكن احنا كنا اكثر فعاليه في الهجوم. فيما يخص الحكم نقول الحكم كان في المستوى ودار المباراه في المستوى، وهذه هي كره القدم. حتى ولو الحكم يخطئ، وانا نقول باللي ما اثرش على نتيجه المباراه. الحمد لله نقول باللي الحكم كان في المستوى طيله 90 دقيقه. فعلا احنا الفريق تاعنا جا من اجل
نتيجة إيجابية. جينا بهدف أن ما ننهزمش، أقل الأضرار نرجع بالتعادل، إلا أن الحظ ربما ما كانش معنا. بداية اللقاء كانت ربما متكافئة، وفي بعض الأحيان سيطرنا على أغلب مجريات اللقاء، خاصة من ناحية امتلاك الكرة. وبهذا أختم الموعد الرياضي. أشكركم على المتابعة. شكرا لكم.